اطلق حي ومسيل دموع وكتلوا العالم وموتوها بالشارع. مو الحكومة، انتم الاحزاب وينكم؟ خليفة هذا. واحد حصرونا بالفتاوين، اجونا يا جماعة الخرساني علينا برو جماعة عادل عبد المهدي وهادي العامر يقول علينا مرتسخه وحراميه، امه حرامية. هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. يا ولدي سمعوا رحمه الوالدين، احنا نريد تغيير تغيير تغيير، ماكو لا خدمات ولا هاي، تغيير تغيير مجلس النواب كله. يعني اشياء هاي مظاهرة الشعب وليس مدسوسه، هذا الشعب كله دار وما منها مع الا تغيير الحكومة. هسه الشعب دار ما من وراها الا تغيير الحكومة، لان اعطيناهم فرصة سنة وسنتين ظل يضربون براسنا. احنا الشعب دار ما من وراها حزب، هذا الشعب من ضيمه الشعب دار.